السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا البث المباشر مع كتاب جديد. هذه المرة كتاب في سوسيولوجيا التربية بعنوان Les sociétés et leur école en prise du diplôme et cohésion sociale. إذن هذا هو الكتاب كما تشاهدون الكتاب، وهذا إذن كتاب ألفه كل من فرانسوا جوبي وماري جوروبيلا وأيضا أنطوان فيريتو حول علاقة المجتمعات بالمدرسة بالمدارس، علاقة المجتمع بالمدرسة، كذلك هيمنة الدبلوم وأيضا الانسجام المجتمعي. إذن في هذه الحلقة سأقرأ المقدمة على أن أقرأ الفصل أو سأترجم المقدمة على أن أترجم الفصل الأول في حلقة أخرى. إذن مقدمة Introduction. Les responsables politiques ainsi que chacun de nous avons généralement la plus grande confiance dans l'éducation scolaire. يقول يعني الباحثون بأن المسؤولين السياسيين وكل واحد منا لدينا على العموم لدينا ثقة كبيرة في المدرسة وفي طبعا النظام التربوي. لا كونيسونس نقول دائما بأن المعرفة هي أفضل من الجهل، ويجب على أن كل أعضاء المجتمع يتقاسمون نفس القيم، وبأن المعارف هي ضرورية لتحقيق النمو الاقتصادي إلى آخره. يعني لدينا مجموعة من الشعارات ولدينا الثقة في المدرسة. Mais cette confiance va bien au-delà quand on est tenté de croire que l'école est capable. ولكن هذه الثقة أحيانا تتجاوز بعض الحقيقة عندما نعتقد بأن المدرسة تستطيع أن تغير المجتمعات، بأنها تستطيع أن تقيم مجتمعات عادلة ومتضامنة. On pense alors que le développement des systèmes éducatifs، نعتقد بعض الأحيان بأن تطوير الأنظمة التربوية يمكن أن يؤدي إلى الخفض أو تخفيض التفاوتات الاجتماعية، وذلك بأننا نمنح المعرفة للجميع. إذن عندما نمنح المعرفة للجميع نسمح لكل فرد أنه يعني من خلال مواهبه أنه يطور نفسه، بالتالي يتحقق نوع من تساوي الحظوظ. هذا هو الذي نعتقده، أن المدرسة يمكن أن تغير المجتمع. L'école serait capable à chaque génération de redistribuer les individus dans les diverses positions sociales. إذا نعتقد بأن المدرسة تستطيع أن تعيد الأفراد، ترتيب الأفراد في المجتمع، وبالتالي تساهم في تحقيق ما يسمى بالحراك الاجتماعي. Non seulement l'éducation serait favorable à la justice sociale، ليس فقط أن التربية والمدرسة طبعا سوف تؤدي إلى تحقيق العدالة الاجتماعية، ولكن أيضا سوف تقوي الانسجام المجتمعي بتطوير قيم الديمقراطية والتسامح والحرية إلى آخره. En confrontant la confiance en soi et dans autrui. Le développement des systèmes scolaires ne créait pas seulement du capital humain et des compétences utiles à la croissance économique, il rendrait aussi les sociétés meilleures. إذن نعتقد بأن المدرسة أو يعني الأنظمة التربوية فهي لا تساهم فقط في تنمية رأس المال البشري وكذلك في تحقيق النمو الاقتصادي، إنما أيضا سوف تتمكن من جعل المجتمعات أكثر تحضرا إلى آخره. وبالتالي نقول ألا يكفي أن نفتح مدرسة من أجل إغلاق سجن. إذن هذه كلها معتقدات حول المدرسة. إذن سيبحث كل من فرانسوا جوبي، ماري جوروبيلا، أنطوان فيريتو سيبحثون هذه الأشياء. هل فعلا هناك علاقة وطيدة بين المدرسة والمجتمع؟ A priori, ces croyances et ces convictions ne sont pas discutables, notamment quand il s'agit des pays les plus pauvres dans lesquels l'éducation de base est encore un bien rare. إذن يقول الباحثون بأن هذه المعتقدات حول المدرسة أو القناعات لا تناقش، خاصة عندما يتعلق الأمر بالدول الفقيرة
التي طبعا لا تتوفر أيضا يعني على يعني الحد الأدنى من التمدرس، وبالتالي فقد يكون التمدرس يحقق مجموعة من الأشياء خاصة فيما يخص الانسجام المجتمعي. Il est évident que le savoir détache des croyances les moins fondées et les moins rationnelles en formant des individus plus autonomes. من الواضح أن المعرفة يعني إذا كانت انتشرت المعرفة فالفرد سيتخلى عن المعتقدات الأقل تأسيسا من الناحية العلمية والأقل عقلانية، وبالتالي ستشكل أفراد مستقلون. Le plus souvent, le niveau d'éducation des individus favorise leur tolérance. غالب الأحيان فالمستوى الدراسي للأفراد يؤدي بهم إلى التسامح والتحضر والانفتاح على العالم. On voit bien aussi que ceux qui ont tenté leur chance à l'école parviennent parfois. وكذلك نرى بأن بعض الأشخاص الذين يعني استطاعوا أن يهربوا من الحتمية أو من الاجتماعية التي طبعا ولدوا فيها من خلال التمدرس. يعني تجد أن بعض الفقراء استطاعوا أن يرتقوا في السلم الاجتماعي عن طريق التمدرس. Il est clair enfin que les diplômes، كما أنه واضح أن الشواهد فهي نافعة ومهمة لكل شخص إذا أراد أن يحصل على وظيفة وشغل، ويكون ذلك الشغل والوظيفة طبعا فيه أجرة أكبر. Il est donc difficile، وبالتالي فمن الصعب أننا لا نؤمن بهذه الفضائل، فضائل تنمية المدرسة وتنمية النظام التربوي. فأيضا مسؤولين كما أيضا التنظيمات النقابية كلها يعني تطلب أو تعتقد نفس الأمور، تطلب يعني إمكانات أكثر للنظام التربوي، وبالتالي تتقسم هذه الثقة في المدرسة. Il ne s'agit donc pas de critiquer cette conviction commune. إذن في هذا الكتاب لا يتعلق الأمر بانتقاد هذه القناعة المشتركة كون أن المدرسة لها دور، ولكن mais de regarder si elle vaut partout et toujours. ولكن هل ينطبق الأمر على الكل ودائما وفي كل مكان؟ وذلك طبعا سوف نعرفه من خلال مقارنة مجموعة من الأنظمة التربوية بينها وأيضا مجموعة من المجتمعات بينها، وذلك لمعرفة في أي ظروف يمكن أننا ننتظر الكثير من النظام التربوي. وللإجابة على هذا الإشكال، pour répondre à cette question أو هذا السؤال، se pose d'abord un problème d'échelle. يطرح مشكل، وهو أن الذي ينطبق على الأفراد لا ينطبق بالضرورة على المجتمعات. Ce qui vaut pour les individus ne vaut pas forcément pour les sociétés. أحيانا on raisonne trop souvent en généralisant des expériences individuelles. يعني بعض الأحيان نفكر بطريقة أننا نعمم التجارب الفردية على المجتمع. إذا فرد ما نجح حقق الصعود الاجتماعي نقول أن المدرسة تحقق الصعود الاجتماعي. طبعا أنتم تعرفون بأن بيير بورديو قام بدراسة المجتمع والمدرسة وتبين له أنه هناك إعادة إنتاج بالنسبة لبيير بورديو خاصة في المجتمع الفرنسي. طبعا هنا الكتاب أو الباحثون ينهجون نهج آخر وسيثبتون بأن تلك النظرة كون أن المجتمع يعيد إنتاج نفسه من خلال المدرسة ربما لا تنطبق على كل المجتمعات. هذا الذي سيثبته هذا الكتاب. Comme les individus les plus scolarisés sont mieux payés, il faudrait scolariser. نعتقد أن دائما أن طبعا بما أن الأفراد الذين حصلوا على شواهد عليا يحصلون على أجور أكبر، إذن يجب أننا نحتفظ بالأطفال في المدرسة مدة طويلة. Comme il arrive que les enfants d'origine modeste obtiennent de grands succès scolaires. إذن بما أن بعض الأفراد من الطبقات الفقيرة يحصلون على نجاحات، إذن يجب أننا كلهم يعني نتركهم في المدرسة مدة طويلة إلى آخره. Tous ces raisonnements semblent frapper au coin du bon sens. Or, le fait de mieux payer les salariés les plus scolarisés ne signifie pas que les salaires augmentent. Si tous les salariés faisaient de plus longues études. إذن يقول الباحث أو الباحثون بأن حصول بعض الأشخاص الذين لهم شواهد عليا على أجور أكبر لا يعني بأن الأجور ترتفع بمجرد أننا سوف ندرس مدة طويلة.
Rien n'indique que l'école accroisse partout et toujours l'égalité des chances. لا شيء يثبت بأن المدرسة ترفع في كل مكان ودائما من تساوي الحظوظ. Les hiérarchies scolaires peuvent être aussi rigides que les hiérarchies sociales et peut-être ne sont-elles plus justes même quand elles semblent plus légitimes. Rien ne prouve que les compétences scolaires soient toutes et toujours utiles. كذلك لا شيء يثبت بأن الكفاءات المدرسية وما نتعلمهم في المدرسة يكون دائما نافعا في النشاط الاجتماعي. Plus simplement, elles peuvent permettre de classer les individus, de sélectionner les élites et d'exclure les moins compétents. Quant aux valeurs et aux attitudes, فيما يتعلق القيم المواقف développées par l'école التي تسعى المدرسة إلى تطويرها لدى الفرد, elles ne se transforment pas nécessairement en un bien collectif. يعني لا تتحول بالضرورة إلى شيء يعني أنه شيء إيجابي بالنسبة للمجتمع. puisque les sociétés لأن المجتمعات الأكثر تمدرسا ليست يعني بشكل آلي هي الأكثر تسامحا أو الأكثر يعني سلمية والأكثر طبعا تماسكا. malheureusement للأسف هناك مجتمعات تفتح في نفس الوقت المدارس والسجون. Et plutôt que de croire, de ne pas croire dans les vertus du développement de l'éducation, il faut se demander. إذن بدل أننا نؤمن أو لا نؤمن بفضائل المدرسة، يجب علينا أن نتساءل عن الآليات وكذلك الظروف التي تسمح بالنظام التربوي أو للنظام التربوي بأنه يؤثر بشكل إيجابي على الاندماج المجتمعي وأيضا الانسجام المجتمعي. طبعا الاندماج هنا نتحدث عن الاندماج في الشغل وأيضا la cohésion des sociétés, الانسجام الذي يكون له علاقة بالقيم. Cette interrogation est au cœur de ce livre. إذن هذا التساؤل حول ميكانيزمات آليات وكذلك الظروف التي تسمح للأنظمة التربوية بالتأثير إيجابا على الاندماج المجتمعي وكذلك الانسجام المجتمعي هي في قلب هذا الكتاب. إذن الكتاب سيعالج هذه المسألة. L'essentiel de la sociologie de l'éducation a longtemps été consacré à la question de savoir ce que la société faisait à l'école. فالأساس سوسيولوجيا التربية في السابق كان ولمدة طويلة يخصص لمسألة أن معرفة ماذا تفعل يعني المجتمع للمدرسة، وبالتالي نريد أن نبين les effets des inégalités يعني تأثير يعني التفاوتات الاجتماعية على يعني تكوين التفاوتات المدرسية. Tout en croyant aux vertus de l'éducation scolaire, بما أننا نؤمن بفضائل المدرسة وبالنظام التربوي بفضائل التمدرس l'éducation scolaire يعني التربية المدرسية، نعتقد بأنه les écoles بأن المدارس هي نتاج المجتمعات بشكل آلي. ولكن rien n'est moins sûr puisqu'il suffit d'observer، ولكن لا شيء مؤكد لأنه يكفي أن نلاحظ بأن هناك مجتمعات d'observer que les sociétés relativement semblables أن مجتمعات متشابهة فيما يخص التفاوتات الاجتماعية والقيم، ولكنها بنت أنظمة تربوية مختلفة تماما. أنسي مثلا وهكذا فإن المجتمعات الألماني والفرنسي أو المجتمع الأمريكي والكندي هم مجتمعات قريبة ولكن لديها أنظمة تربوية متناقضة ومختلفة فيما يخص التنظيم، فيما يخص إنتاج التفاوتات وأيضا يعني الأسلوب التربوي. هناك يعني تفاوتات رغم أنها مجتمعات متشابهة في بعض الأشياء. Il existe une certaine distance entre les sociétés et leur école، وبالتالي يوجد هناك نوع من التباعد بين المجتمعات ومدارسها، المجتمع والمدرسة. Il n'est pas rare que certains systèmes scolaires soient plus inégalitaires que leur société. فطبعا ليس هناك مثلا بعض الأنظمة التربوية هي plus inégalitaire، هي أكثر فيها تفاوتات أكبر من المجتمع. يعني تجد أن المجتمع ليس فيه تفاوتات كثيرة لكن في المدرسة هناك تفاوتات كبيرة، والعكس هناك alors que d'autres sont moins inégalitaires. هناك بعض الأنظمة التربوية التي هي أنظمة ليس فيها تفاوتات كبيرة ولكن في المجتمع هناك تفاوت أكبر.
il n'est pas rare non plus que certaines écoles développent des styles éducatifs relativement distants des valeurs et des attitudes qui dominent dans la société. كذلك يوجد عدد معين من المدارس التي تطور أساليب تربوية مبتعدة عن القيم وعن المواقف التي تهيمن في المجتمع. Après tout, l'école américaine développe un style plutôt bienveillant, compréhensif à l'égard des élèves tout en favorisant la concurrence et la compétition. فالمدرسة الأمريكية مثلا تطور أسلوب يعني فيه نوع من التفهم الترحيب بالنسبة للتلاميذ، ولكن في نفس الوقت فهي تشجع على المنافسة، التنافس في الحياة الاقتصادية والمهنية. سي كيلكوز اوبسيرفاسيون، فهذه الملاحظات تدعونا إلى التفكير invite à penser que si l'école n'est pas le clone de la société، إذا كانت المدرسة ليست هي يعني le clone de la société، ليست هي استنساخ للمجتمع أو نسخة عن المجتمع الذي توجد فيه، il n'y a pas de raison de croire que les sociétés seraient à leur tour directement. وبالتالي إذا يعني هذه الملاحظة تثبت بأنه إذا كانت المدرسة ليست هي نسخة أو استنساخ عن المجتمع الذي توجد فيه، فليس لا يمكننا أن نعتقد بأن المجتمعات يمكن أن تتغير عبر يعني السياسات والممارسات التربوية أو المدرسية بالخصوص. Rien ne prouve a priori qu'une école relativement ouverte et équitable produise une école plus mobile et plus juste. فلا شيء يثبت أن مدرسة منفتحة وفيها تساوي إلى آخره سوف تنتج لنا مجتمعا فيه حراك اجتماعي وأكثر عدالة. En la matière, on peut faire l'hypothèse que tout dépend de la manière dont les sociétés utilisent les qualifications scolaires. يمكن أيضا نتحدث أنه هذا يتعلق بأن كل مجتمع وكيف يستعمل المؤهلات المدرسية والشواهد، كيف يتعامل مع الشواهد. فبعض المجتمعات تأخذ بعين الاعتبار الشواهد في التوظيف وفي الشغل، وأخرى لا تهتم كثيرا بالشواهد. Quand un pays considère que les diplômes doivent déterminer strictement les positions sociales، فعندما يأتي مجتمع أو بلد فيعتبر بأن الشواهد هي التي تحدد المكانات الاجتماعية. وطبعا non seulement les inégalités scolaires jouent un rôle considérable dans le destin social des individus، mais on peut imaginer que فطبعا هنا أكيد أن المدرسة سوف تلعب أو التفاوتات المدرسية ستلعب دورا في تحديد مصير الأفراد في المجتمع. ولكن في نفس الوقت فالآباء سوف يحاولون أنهم يوسعوا الفروقات المدرسية. Les écarts scolaires décisifs à leurs yeux si la totalité de l'avenir social de leurs enfants se joue à l'école. لأنه حتى وإن وفرت يعني كل الظروف المتساوية، أكيد أن الآباء ظروفهم مختلفة، وبالتالي فالآباء الذين يتوفرون على الإمكانيات سوف يسعون بكل ما أوتوا من قوة إلى يعني توسيع الفارق بينهم وبين الآخرين، لأنهم يتوفرون على رصيد ثقافي ومادي وإلى آخره يسمح لهم بتدريس أبنائهم بطريقة أفضل ودعمهم. وبالتالي هنا سيحصل أبنائهم على شواهد أكبر، وبالتالي تلك الشواهد الأكبر ستساعد أبنائهم في الحصول على وظائف ومراكز أفضل. Mais on peut imaginer que les parents accentueront les écarts scolaires décisifs à leurs yeux si la totalité de l'avenir social de leurs enfants se joue à l'école. À l'opposé, في المقابل les mêmes inégalités scolaires jouent un rôle bien différent. نفس التفاوتات المدرسية تلعب دورا مختلفا في دولة أخرى التي لا تؤمن بالمدرسة كثيرا في تحديد مثلا في تحديد الوضع الاجتماعي. qui croient moins à l'école et développent d'autres systèmes، وبالتالي فهي تطور يعني أنظمة أخرى للوصول إلى العمل، إلى الشغل، إلى المناصب. إذن هنا أكيد اللعبة المدرسية ستكون أكثر خفة، وبالتالي لأنها الحصول على العمل والوظائف الاجتماعية سيمر بطرق أخرى غير المدرسة. Il ne faut donc pas s'intéresser seulement aux conséquences scolaires des inégalités sociales، mais aussi aux effets sociaux des inégalités scolaires. إذن لا يجب فقط أن نهتم بالنتائج المدرسية للتفاوتات الاجتماعية، وإنما أيضا بأوز effets sociaux يعني نتائج أو التأثيرات الاجتماعية للتفاوتات المدرسية، يعني أن التفاوتات المدرسية أيضا تؤثر على المجتمع.
Et c'est dans le jeu de ces deux mécanismes situés en amont et en aval de l'école que se tiennent les plus grandes différences entre les pays. De la même manière, بنفس الطريقة les attitudes المواقف والقيم التي تسعى المدرسة إلى تطويرها لا تصبح مواقف الجماعة والمجتمع إذا لم تنقل من طرف المجتمع برمته، من طرف الشركات، من طرف العائلات، من طرف وسائل الإعلام إلى آخره. يعني مثلا هنا سأعطي مثال أنا هنا بين قوسين. هناك بعض القيم التي في المدرسة تسعى المدرسة إلى الدفع بها. نجد مثلا أننا ندرس مجموعة من القيم في مادة التربية الإسلامية في مواد أخرى، ولكن المجتمع يختلف عن تلك القيم. إذن هنا الإشكال أين هو؟ الإشكال هو أن وسائل الإعلام، العائلة، الشركة، كل يعني الفاعلين في المجتمع لم يقوموا بدورهم لكي ينقلوا تلك القيم. إذن الدولة ككل لم تسعى فعليا إلى ترسيخ تلك القيم في المجتمع، لأنه إذا أرادت الدولة أن ترسخ القيم في المجتمع ليس فقط عن طريق الكتب المدرسية وعن طريق المدرسة، وإنما عن طريق العائلة، يعني الأسر، الميديا، وسائل الإعلام، يعني كل الإمكانيات ترصد من أجل أن نرسخ قيمة من القيم. Dans tous les cas, il faut tenir compte de ce que l'école fait à ceux qu'elle éduque bien et longtemps. Il faut aussi évaluer ce que l'école fait à ceux qui échouent. إذن ففي كل حالات يجب أننا نأخذ بعين الاعتبار ما تفعله المدرسة بالنسبة للذين يعني يدرسون بشكل جيد ومدة طويلة، وأيضا يجب أننا نقيم المدرسة من خلال الأفراد الذين لا ينجحون، يفشلون ويخرجون من المدرسة مبكرا. Un très bon enseignement supérieur offert à la moitié de la population peut dégrader sensiblement le sort et les conditions de vie de ceux qui n'y accèdent pas. فمثلا إذا كان هناك تعليم يعني تعليم عالي جيد جدا، فهو سوف يسمح للفئة التي تحصل عليه بأنها تطور ظروفها إلى آخره، ولكن الذين لا يستطيعون أن يصلوا إليه ستتدهور ظروفهم. Les relations entre les systèmes scolaires et les sociétés dans lesquelles ils s'inscrivent sont bien plus complexes. فالعلاقات بين الأنظمة التربوية وأيضا المجتمعات التي توجد فيها تلك المدارس فطبعا هي معقدة وليس فقط بسيطة، ولا يمكن أن نقول بأن هناك إعادة إنتاج وكفى. Et bien plus incertain que nous pourrions le croire quand on pense les systèmes éducatifs sont le simple produit des sociétés, ou au contraire en affirmant que l'école a la capacité. أيضا طبعا هنا الباحثون ينتقدون مسألة أن المدرسة هي فقط نتاج المجتمع، أو أن المدرسة تستطيع أن تحول المجتمعات وتغيرها. En fait, cette double croyance repose sur un principe de continuité de l'école et de la société, et c'est cette affirmation qu'il faut interroger. إذن يقول بأن هذا المعتقد أو الاعتقاد المزدوج في المدرسة، يعني الاعتقاد المزدوج بمعنى اعتقاد أن المدرسة نتاج المجتمع، هناك إعادة إنتاج، أو اعتقاد أن المدرسة تغير وتحول المجتمع. هذا الاعتقاد ينبني على مبدأ أن هناك استمرارية أو علاقة استمرارية بين المدرسة والمجتمع، وهذا التأكيد هو الذي نسائله هنا. طبعا ليس لاختزال هذه المعتقدات الجماعية المتفائلة أو التي تنتقد، وإنما لمحاولة بناء معارف عقلانية. إذا الهدف هو أننا من الباحثين الهدف هو بناء معارف عقلانية حول علاقة المدرسة بالمجتمع. Dès lors, il ne s'agit plus de comparer seulement des sociétés et des systèmes éducatifs, mais il faut s'intéresser aux manières dont les systèmes éducatifs et les sociétés s'accrochent les uns aux autres. Ni le déterminisme fataliste de la simple reproduction sociale, ni le volontarisme héroïque d'une école capable de changer le monde ne résiste aux faits. إذن يقول الباحثون بأن لا الحتمية التي يعني مثلا حتمية بيير بورديو بأن المدرسة هي دو لا سامبل، يعني هناك إعادة إنتاج، ولا أيضا الذين يعتقدون في التغيير بأن المدرسة قادرة على تغيير العالم والمجتمع، فهذه كلها لا تصمد أمام الوقائع. Et ces faits، هذه الوقائع se révèlent dans la comparaison. تظهر هذه الوقائع في المقارنة بين مجموعة من البلدان التي طبعا بين البلدان التي تصلح بينها المقارنة.
comparables. Pour saisir la nature des liens entre les sociétés et les systèmes scolaires, il faut donc confronter à terme certaines caractéristiques. إذن من أجل أننا نعرف طبيعة العلاقة بين أو الروابط بين المجتمعات ومدارسها أو بين المجتمعات وأنظمتها التربوية، هنا يجب أننا نواجه بعض الخصائص المجتمعات، وأيضا نقارن يعني بين مجموعة من خصائص المجتمعات وأيضا بعض خصائص يعني الأنظمة التربوية. Pour cela, لهذا nous commencerons logiquement par cerner les sociétés les écoles afin de les comparer. إذن هنا سوف يقارن الباحثون. Les sociétés et les systèmes scolaires sont d'abord caractérisés. إذن فالمجتمعات وأنظمتها التربوية هنا طبعا سيتم العمل على وصفها من خلال وظيفة en fonction de leur intégration، من خلال وظيفة الاندماج أو الإدماج. إذا من خلال البنية اندماج، يعني طبعا عندما نقول الاندماج سوف نشرحه في الحلقة المقبلة في الفصل القادم. يعني مثلا أنه كل الأطفال لديهم طبعا الولوج إلى المدرسة، الإناث كذا، أطفال من أصول مهاجرة إلى آخره، وكذلك لو دوغري يعني درجة اللامساواة إلى آخره. et de leur cohésion. إذا العامل الأول هو الاندماج، والعامل الثاني هو الانسجام. انسجام يعني لي فالور، القيم التي تربط الأشخاص فيما بينهم والمجتمع. Nous essaierons ensuite d'en tirer l'analyse et conclusion sur la nature et la force de relation entre les systèmes scolaires et les sociétés. Ce travail vise aussi à nous aider à penser plus rationnellement les politiques scolaires. إذن فهذا العمل هدفه، هذا الكتاب يعني هذا العمل هدفه هو أنه يساعدهم على التفكير بشكل عقلاني في السياسات المدرسية والتربوية. Plutôt que d'affirmer qu'il est bon de développer encore toujours plus l'éducation scolaire parce qu'elle est bonne en soi، يعني بدل من أننا نعتقد ونؤكد على أننا يجب أن نطور دائما النظام المدرسي والنظام التربوي لأنه جيد في حد ذاته، وإنما يجب التفكير في الآثار يعني هذا النظام التربوي، الآثار التي يمكن أن يخلفها على المجتمع، وكذلك على يعني المسارات الاجتماعية للأفراد، وكذلك على القيم إلى آخره. Les valeurs qui font lien dans les pays riches et déjà scolarisés. لأنه هنا سوف يقوم بمقارنة مجموعة من المجتمعات الغنية طبعا والمجتمعات التي فيها تمدرس عالي جدا. إذن الفصل الأول intégration et cohésion. intégration et cohésion. الفصل القادم سوف يكون مخصصا للحديث عن متغيرين، وهو متغير الاندماج أو الإدماج لا كوهيزيون الانسجام. هذا سوف نشرحه في الحلقة المقبلة، لأنه هذا الفصل فيه عدة صفحات طبعا، يعني من الصفحة 13 إلى الصفحة 34، وبالتالي سوف نشرحه في الحلقة المقبلة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.